السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حكيت لكم عن خطاب نوايا لتقديمه مع المنحة التركية للدراسة في الجامعات التركية. طبعا لو أخذنا أي موقع زي ما أنتم شايفين أمامكم من الإنترنت، في كتير شغلات مليانة عن خطاب المنحة التركية وكيف بتنكتب باللغة العربية، وفي مواقع كتيرة بهذا الخصوص. لكن أنا بحب أعتمد دائما البرامج اللي بتكون أو المواقع اللي بتكون معتمدة من الحكومة التركية. لكن مو غلط يعني إنه الواحد يشوف من مواقع أخرى كيف طريقة كتابة رسالة النوايا. خطاب النوايا، طبعا خطاب النوايا اللي هو مثل إيش، مثل كفرنج ليتر إحنا بنسميه، اللي بنضاف مع السيرة الذاتية. يعني معلومات بده الطالب يحكيها عن نفسه بطريقة مميزة وبطريقة محترفة. طبعا في عدة نماذج لكتاب خطاب النوايا، عدة طرق. طبعا الخطاب بيكون ممكن يكون باللغة العربية، ممكن يكون باللغة الإنجليزية، ممكن يكون باللغة التركية. طبعا الأقوى إنه يكون باللغة التركية واللغة الإنجليزية، طبعا لأنه أنتوا عم بتقدموا لجامعات حكومية تركية، فالأفضل يعني سواء جامعات تركية حكومية أو خاصة. لكن هلا بدي أعطيكم موقع من الحكومة التركية لكتابة خطاب النوايا بطريقة نظامية ومحترفة. والأفضل أنكم تكتبوا خطاب النوايا أنتوا بأنفسكم مثل ما هو ظاهر أمامكم. أنا الموقع اللي اخترته يكون Education Turkey، موقع تعليمي بتركيا. طبعا والموقع اللي أمامكم باللون البنفسجي هو موقع لجامعة حكومية بتركيا. أكاديميك نية مكتوبه أوريني، يعني مثال على كتاب خطاب النوايا الأكاديمي. مثل ما هو ظاهر أمامكم. الصفحة لو حولناها للغة العربية ما تهكلوها باللغة التركية، لأنه جوجل بيعطيكم خاصية مثل ما بحكي لكم دائما. بتحولوا الصفحة للغة العربية وبيعطيكم ترجمة كاملة لكل الصفحة، وبتقدروا تعرفوا طريقة كتابة خطاب النوايا الأكاديمي مثل ما هو ظاهر أمامكم بالشاشة. الرابط لهذا الموقع لكتابة خطاب النوايا التابع لهاي الجامعة راح أحط لكم إياه بصندوق الوصف، تقدروا تدخلوا على الموقع وتشوفوا الخطوات لكتابة خطاب النوايا بطريقة محترفة. طبعا إذا ما كنتوا يعني قادرين على كتابته بطريقة محترفة وبدون أخطاء، وتطبيق الأسئلة اللي يعني موجودة وتجاوب على الأسئلة بطريقة نظامية وشفافة، فبتقدروا تلجأوا طبعا لمكتب يكتب لكم إياها بطريقة ما فيها أخطاء. لأنه خطاب النوايا مثل كفرنج ليتر بيعبر عن طالب عن نفسه، ليه بده يدرس هذا التخصص بهذا البلد، وأسئلة كتيرة يعني بده يضيفها في هذا الخطاب. فأي خطأ بده يكون يأثر على تقديمه للمنحة وتقديمه للجامعة، فبروح كل تعبه يعني خسارة بسبب غلطة واحدة. مثل ما هو ظاهر أمامكم جامعة كاستومونو، هاي جامعة حكومية تركية، وهي اللي يعني عن طريق أنا أخذت خطاب النوايا وطريقة كتابة خطاب النوايا مثل ما ظاهر أمامكم. جامعة كاستامونو جامعة حكومية، فلذلك يفضل إنه تدخلوا على الرابط بنفسكم، تقرأوا بنفسكم بتروي. من هون ل20 فبراير زي ما حكيت لكم لتقديم المنحة، ورأيي طبعا بيرجع لكم بالنهاية. يعطيكم العافية.